كنت أتكلم كمظهر من المظاهر أو عدد من المظاهر الدالة على وجود انقطاع التنفس أثناء النوم كالنعاس أو الشخير بصوت عالي. أيضا النوم حتى أثناء الاجتماعات، أثناء الجلوس، أثناء قيادة السيارة لدى يعني الوقوف أمام إشارات المرور وما شابه ذلك. دكتور أحمد. لا شك في هذا طبعا. أنا أشكرك على الدعوة، وإحنا دايما بنتمتع برنامج الجميل اللي دايما بنستفيد منه، ودايما فيه فائدة عظيمة يا مرحبا للمواطنين عامة. فموضوع الشخير ده زي ما حضرتك وصفت، طبيعي إنه للأسف الشديد حتى غير الشخص العادي، إحنا كأطباء في جزء كبير منا ليس على علم إن الشخير ده خاصية غير طبيعية. لا ما لناش ان احنا نعمل اصوات واحنا نايمين. انا ممكن اشخر وانا مريض بدور برد، انفلونزا، احتقان زور، ده مفهوم وده طبيعي نتيجة الالتهابات اللي بتبقى في مجرى التنفس ابتداء من الانف الى القصبة الهوائية. ولكن انا لو بشخر 365 يوم في السنة فهذا غير طبيعي. في مجموعة من الناس، وده يعتبر بداية المرض، شخيرة فقط، ضوضاء اثناء النوم، يزعج الزوجة زي ما كنت دكتور بسام كنت بتكلمي في هذا الموضوع من يومين ثلاثة، تقول لي ده إزعاج للآخرين مش بس إزعاج لي أنا نفسي أو أعراض يعني صحية هتتطور معايا مع الوقت. ولكن في ناس تشخر فقط، وفي ناس بقى تشخر ومع انقطاع النفس زي أنت ما ذكرت. طبعا المعرفة ما بين الاثنين أو الفصل ما بين الاثنين هو دراسة النوم اللي بتتعمل بعد كده. ولكن نرجع لخاصية الشخير وانقطاع النفس، جزء كبير منه حوالي ثلثين العيانين، ده ستاتستيك بدراسات، بيبقى نتيجة زيادة في الوزن. وطبعا احنا دلوقتي عندنا مشكلة زيادة الوزن على مستوى العالم، وليست في ريجن معين من العالم اقول ده هنا الميدل ايست او امريكا او اوروبا او افريقيا، لا. السمنة مرض بذاته مرض. فعندنا 2/3 من المرضى اللي بيجي لها هذا الموضوع زيادة في الوزن. ال1/3 الثاني، الثلث الاخير، وزنه عادي خالص، نورمال، ما فيهوش اي حاجه. ولذلك ده اللي بقى اللي بيتخاف عليه اكتر، ان ده بيبص له حتى من ناحيه الطبيب ويقول ده ما عندوش ان وزنه طبيعي. بقى ده طبعا غلط، لان انا عندي 33% نسبه هنا ان الوزن طبيعي. ايه بقى اللي بيحصل؟ انه في ضيق في مجرى التنفس، مش بقى لحميه ومن الانف، لا، انا انزل لتحت ما يجينا اللهاه، اللسان، وانس ان انا عندي ضيق في هذا المجرى، انا ما بشخرش وانا قاعد وبتكلم، لكن انا نمت بفقد السيطره على اللسان. هو ما ابسط حاجه، ده قطعه لحمه فقدت السيطره عليه بتاثير الجرافيتي والجاذبيه الارضيه، بتنزل تقفل مجرى التنفس. ابتدي انا بقى اشخر بالليل، اشخر سبحان الله في اثناء النوم. انا طبيعي ان انا بفقد السيطره على العضلات بتاعتي، طبيعي ان انا في اوقات زي ما حضرتك ذكرت وضع في اوقات بيحصل يعني العضلات نفسها بيحصل لها شلل، وده طبيعي اثناء النوم. طب انا دلوقتي انا عندي صعوبه ان انا ادخل الهواء، هتيجي انت تعمل لي شلل في العضلات، يقف التنفس. وقف التنفس، قطعت نسبه الاكسجين. قطعت نسبه الاكسجين، هي دي بقى الاضرار الصحيه اللي بتيجي على مدار السنين، مش ليله او ليلتين او اسبوع او شهر، مدار السنين وانا بعمل كده. يعني في عندنا مقوله بتقول انه مرضى اللي سيب ابنيا يعدي على 5 اطباء وياخد 10 سنوات عشان اشخصه.